حبس كيما راك وتبع معايا هذا الفيديو. انت ولا انت اللي كنتو تحوسوا على appartement F5 شباب وفي endroit شباب، en plus de ça في une petite résidence تاع 4 étages ومعاه une place de parking، وشايله حاجة كاع شابه كاع شابه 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 في ال premier étage و avec ascenseur. واخويا تبع معايا هاد الفيديو حتى التالي، غادي تشوف بزاف تفاصيل وبزاف صوالح شابين في هاد l'appartement. اليوم من شوبو جبنا لكم un appartement F5 ب la superficie تاع 140 mètres carrés اللي جاي قلنا في ال premier étage، و l'appartement هذا rénové à 100%، معاود من كلش. بسم الله ندخلوا l'appartement، قابلنا هاد le hall d'entrée اللي دايرين فيه هاد القعدة ب les fauteuils vraiment magnifiques. L'appartement هذا معمر غير les lustres وجاي appartement très luxe. تبعوا معنا خوتنا، غادي تشوفوا بزاف تفاصيل وبزاف صوالح شابين. ونبداو لكم بال premier salon. L'appartement هذا فيه deux salons، عندنا هذا الصالون الاول اللي راح يكون تقريبا مساحة 30 متر مربع، وعندنا un autre salon تكون نروحو نشوفوه. شوفوا خدمة كي شابه، عندنا les murs مخدومين خدمة vraiment magnifique، les plafonds بال BA 13، عندنا les spots encastrés، les lustres، المهم كلش شباب في هذا l'appartement. La boiserie تانيك من النوعية الرفيعة، je dis bien من النوعية الرفيعة. Voilà، هذه c'est la chambre des enfants. En plus de ça l'appartement هذا فيه un grand balcon وما عندناش vis-à-vis، هذه الحاجة اللي شابه. شوفوا la chambre des enfants كي شابه وفيها un placard لهنا. و l'appartement هذا فيه chauffage central، les radiateurs عندنا partout، عندنا serpentin في الارض. المهم l'appartement هذا مقيوم من كلش. En plus de ça ينتباع équipé ولا à vide كيما تبغوا خوتنا، تبغوا équipé كيما راه بهذا القش اللي الشباب اللي فيه، ولا تبغوه à vide. Voilà، هذا هو الصالون الزاوج تاعنا اللي راح يكون مساحة تقريبا واحد 35 متر مربع. Voilà، وهذا هو البالكون تاعنا. شوفوا البالكون شحال كبير، بالكون من le coin le coin، سما من الصالون الاول حتى للصالون الزوج. وما عندناش vis-à-vis، قلنا في هاد l'appartement ما كاش vis-à-vis en face لينا، ما عندناش ناس يطلعوا لينا ولا الناس مقابلينا. هذه الحاجة la plus importante في هاد l'appartement والحاجة اللي كاع الناس تحوس عليها. Voilà، نخرجوا من الصالون تاعنا ونشوفوا les sanitaires اللي جايين séparés. Voilà، نبداو لكم بالتواليت، عندنا فيها système de ventilation، عندنا فيها un petit lave-mains. Voilà، وعندنا voilà وعندنا la salle d'eau اللي جاية قلنا ثاني فيها la cabine de douche، douche italienne، فيها même lavabo، sèche-serviettes، ثاني serpentin كاين في الارض. Voilà، هذا بلاكار هنا تاع le hall d'entrée. Voilà، ها وينا منا عندنا un placard لهنا، سمحوا لي نسيت ما وريتاش. وهذه c'est la chambre parentale تانيك، ما ركزتش عليها مليح خوتي، غير سمحوا لي. سما كلش راه باين، كلش راه واضح وضوح الشمس. وهذه la cuisine تاعنا اللي راح تكون équipée، فيها frigo، la plaque، la hotte، عندنا ال four، عندنا la machine à laver، عندنا lave-vaisselle، عندنا les meubles de rangement، تانيك حاجة روعه خوتي. المهم اللي يشري هاد l'appartement ما غاديش يندم، même le prix تاعه راح يكون intéressant. Voilà، المهم خوتي وخواتاتي، الناس اللي عندهم عقارات، اللي عندهم les appartements، les villas، محلات للكراء ولا للبيع وباغيين يبيعوهم ولا يكروهم في اقرب وقت ممكن، ما عليهم غير يتواصلوا معنا بالوكالة تاعنا. نرجعوا l'appartement تاعنا، le prix تاعه راح يكون 2 مليار 600 négociable. الناس اللي راهم intéressés، voilà les numéros téléphone راهم affichés. مرحبا بكم في وكالة ايموبيلار.